أنيس زاروق مرحبا بك. يعيشك. عسلامة. يعيشك. ميرسي بور لانفيتاسيون. مرحبا. ما زاروق شو معناتها؟ ما ام شو الام محمد أنيس. داكور لي زينيسيال نتاع اسمك محمد أنيس زاروق دونك تكتبوها ما زاروق تدخلوا على الكونت انستغرام على الكونت فيسبوك دونك خممت في العباد انا اللي توا صحيح رونتري وكل اما مازالوا دونك برشا عباد اللي يقراو لي زيتيديون اللي عندهم دي كتب باش يهزوهم اللي يخدموا لي زوم دافير لي انسينيونت اللي عندهم برشا قربج باش يهزوهم وكتب ودي كوبي وكل دونك قلت خلينا نقعدوا في الجو الرونتري مش كان هو رونتري هو حتى للخدمه دونك خممت في ديك لقيت لكم الماركه هذايا نتاع دي كارتابل اون كوير دي ساك اون كوير دونك نحكيو دي ساكوش برشا حاجات نحكيو عليهم اون ديتاي بالكدا صالح عجبوا البرودوي اوكي حطوا انا نفرح كي نلقى برودوي تونيزيان هو احنا ما نحكيو كان على برودوي تونيزيان اي انكور دو بلوز اون بلوس يعني كي نلقى بورمون يعني تونيزيان الحمد لله وقتاش لانسيت لا مارك نيس نقولوا ان 2017 صغيرون والشركه حلت ان 2018 تري بيان ان شاء الله مبروك نتعرفوا عليك شويه انيس قبل ما نحكيو على لا مارك مازالو داكور الوغ قريت اش عملت عملت باك انفورماتيك اي ومن بعد عملت عامين هاش او سي اي ومن بعد مشيت لي هاش او تي اي فهمتني كملت في الهاش او تي كملت الماستر نتاعي اي اونتر طون في العوام هذوكم خدمت ستيوارد زاد في تونس اي فهمتني بوكو ديكسبيريونس تري بيان اي ودور تلوج على قاعد تلوج شنو هي الحاجه اللي تمشي معك اي ومن بعد كملت الماستر نتاعي في الياش او تي ومن بعد درت ورجعت للصنعه معناتها نتاعنا خدمه الوالد شو معناتها نتاعنا الوالد من عائله كامله فوالا في الصباط داكور دونك اون 2017 يعني مش غريب عليك كبرت في الجو هذا في الكوير تعرف دونك الوالد يعمل كان صبابط ولا يعمل زاد لا يعمل صبابط و اون 2004 دخل في الماروكينري داكور دونك عندك فكره باهيه عندي فكره كبيره قال لك حابك تمشي معاه حابك تاخذ عليه شويه ليه كملت القرايه لا ماك تعرف والدين دونك يحبوك مسمار في الحيط فوالا ماذا بيك بانكا ماذا بيك حاجه باهيه ان ترافاي سور اون بلوس يقول لك ما عادش كيما قبل فهمتني دونك هو ما كان ما اثرش عليك ما اثرش عليا انت وحدك قلت هيا نحب عاونك السيد ولد عاوني بالطبيعه فهمتني من الاول ما حبش خاطر ما الدومين معناتها ماشي ويتيح مش كيما قبل حتى لي زارتيزون قالوا صناعيه مش سي يخاف على مستقبلي وفهمت ماذا بي معناتها كل حاجه انا اخترت قلم ماخر جمله مش كيفه فهمتني اللي هو لي كادو دافير فهمت معناتها ركزت اكثر حاجه كي بديت اون 2017 معناتها لوبجيكتيف كان اعطيني نجيب دي مارشي اقل ريسك فهمتني دونك وليت ندور عملت بورتا بورت اولد سكول فهمت الوزارات درتهم الكل لي زورغانيزاسيون معناتها ركزت شكون اللي عنده بيدجي حاضر مثلا لي كادو لي كادو داكور دونك بديت بلي كادو فوالا بديت بلي كادو لي كادو هما لي كارتابل اي لي كارتابل اي داكور نعملهم بيرسوناليزي فهمتني مش كيك اقل ريسك اونتر طون نجيب دي مارشي ومعناتها ونربح فلوس كيما نقولوا ما ندخلش فك الريسك نتاع باش نبيع وفهمت هكا دونك لقيت روحي بشويه بشويه فهمتني مشيت معايا déjà l'initiative porte à porte elle est très c'est génial de ta part خاطر برشا يستناو اللي هما يجيهم لي مارشي انت مشيت فيغ لو مارشي فوالا مشيت حتى وصلت فما ماك تعرف معناتها دي زورغانيزاسيون ولا حتى وزارات تقول لي لا ابعث لي ميل خلينا نشوفوا لا نقول لها بربي راه نحب نقابل ريسبونسابل اشا فهمت بالحق نمشي نهز لي برودوي ونقف الباب ونقابل ريسبونسابل اشا فهمتني ملي يكون مش باش يشري يولي تجي ليدي تجي الفكره وهكاك تقنعوا صحيت بون اول مارشي عملته مع الياش او تي سي تري امبورطون دونك الناس اللي تسمع فينا دونك سي تري امبورطون الواحد يصدم وما يحشمش وما يخافش يصدم يلوج على لي زوبورتونيتي وحده مش قالت امنه لا سو داكور اللي هو معناها ما يقعدش يقول لا ما نجمش يمشي هاك قال لك يقعد يمشي الوزاره يقعد يستنى معناها ما يسالش ما تراهيش انت حاجه خايبه بالعكس شوفها حاجه باهيه خاطر باش تجيب لك بزنس وتجيب لك خدمه لي ديبي ديما صعاب دونك لازم دي ساكريفيس او ديبي صعب تمشي المره الاولى يقول لك اي بي هاني شفت الثاني وتقول يا ربي وقتاش باش نجيب المارشي الاول فهمت وكان مع الفاك نتاعي المارشي الاول معناتها خرجت من الفاك نتاعي خذيت المارشي مو غاديك ما هو يعملوا لي سيمينار ولي كونغري و بليس ولدهم دونك ومن بعديك مارشي يجيب مارشي يجيب مارشي فهمت هذيك هي ومن بعديك بديت نزيد في لي موديل فهمتني من بعديك وليت مثلا مش لازم نحط لي برودوي نتاعي فهمت معناتها يبدا عنده ان برودوي يقول لي خدم لي هذايا نخدم له فهمتني وليت تادابت ولا من بعديك وليت نعمل سو
بورتونس فهمت تري بيان باهي نبداو نحكيو تتفكر اول موديل هذا ولا هذا نتصور لا ساعه اول ما بديت بهم الارتيزانات هذايا هذوكم اللي خدمت بهم معناتها هذوما اللي مشاو في الاول من الاول مع الوزارات دونك هذا كوم كادو يجيو دي اترونجي يحبوا المرقوم يحبوا يجيو دونك عطيتهم اللي يحبوا عليه دونك ان فيت فوالا المرقوم معناتها باهيه المرقوم نتاعنا وعندي كوليكسيون كامله في المرقوم ما عنديش كان هذاك عندي لي سيرفييت عندي بورت دوكيومون داكور دونك ان كارتابل كبير هذايا فريمون يهز هنشوفوا من الداخل عاد نثبت لا من داخل بون هذاك سامبل فما الاخرين فيهم دي كومبارتيمون فما بوش من الداخل ومن بعد سولون الدوموند دونك هذا في مكتوب من التالي دونك قلنا مرقوم قلت فما برشا انواع نتاع مرقوم والكوير في الداير هكا avec une lanière qui est très pratique voilà ordinateur donc هذايا انت تشوفوا بلوتو كوم كادو يعني pour les entreprises وكل لا الاكثريه الوزارات دي اترونجي يعملوا لي كونغري لي سيمينار في برشا حاجات دونك هذا لي اترونجي خاطر فما توش التونسيه المرقوم اكزاكتومون الاكثريه المارشي بوبليك معناتها يمشي بالكدا تري بيان ونتصور اقل في السوم من هذوما اللي 100% كوير خاطر فما هذا شغل القماش نتاعو المرقوم سكاي دونك نتعداو لل 100% كوير للناس اللي تحب كنا نحكيو على الكوير اليوم احنا قلنا اللي هو علاش قلت انا مالا كونسيدونس اللي هو سين بيس تقعد بالانتروتيان تقعد سنوات يعني دونك هذايا البرودوي فار نتاعي هذاك هذايا ضرب بالكدا بالحق هذايا يمشي على الاخر حلو جو كومبرون نفهم علاش خاطر لا سامبليسيتي اللي فيه لا سامبليسيتي اللي فيه فوالا très simple, beau, des détails في بقعتهم. En plus, il y a cette couleur de cuir اللي هي à la base naturelle. نجم نقولوا أكثر cuir naturel. الكولور تقرب لنا نحن في فيزوالمون في عاداتنا وتقاليدنا. هذا هو اللي راهو في خاطر في كي نهبطوا في السوق في الأسواق هذا هو اللون نتاع الكوير اللي نلقاوه. في الجمهورية الكل. في تونس الكل. دونك من الداخل شوف قداش فيها من كومبارتيمون. فما كومبارتيمون بركة. فما واحد فما بوش من الداخل. ومن بعد نزيد اللي بالدوموند. فما مكتوب زاده من التالي من برا بلوتو بالسلسلة. وفما زاده مكتوب اخر بوش بالعربات فما بورت موني صغرون هذاك الديشي اللي يتيح لي نعملوا ديتاي تري بيان بورت موني تحط من الداخل ولا حتى بورت كارت تستعملوا كيما لا مو دورابل زاده رايشك تري بيان لو ريسيكلاج تري بيان اكزاكتومون تري بيان Et voilà, c'est un joli produit. نساو رجالي مشي يونيسكس هكا ولا دونك هذايا للناس اللي يحبوا يهزوا برشا حاجات شما الوان فما هذا عند النوار عند الالوان كيما قال هو اخترت اللون هذاك خليت كان في الكامير في الكبير هذاك ما حبيتش ندخل في الالوان الاخرين حبيت نخلي كان هذاك من بعد كان ندخلوا الاخرين فاشات هنا خاطر هذاك شيفر هذا شيفر هذاك فاشات وهذيك فاشات بس لو ميم موديل ولا لو ميم موديل دونك فما في النوار فما في النوار دونك عند امنه بن جمعه اللي قدامنا قفل هاي الكاميرا جوست فوالا دونك اون نوار ونوار نتاعو محليه كيفاش مات فوالا ما يلقش دونك سورتو الرجال هذوما يحبوا حاجه ديسكريت و ان فيت حتى لي انا الحق جو با بورتي حاجه كيما هكا تحط فيه الاورديناتور تحط فيه هكا الحاجات الزايده الكل تحط فيه لي دوسيي معناها عريض يهز ان فيت اي كبيره الكارتابل هذايا بارابور للكارتابل الاخر انا نقول كبير خاطر بارابور هذايا تسمي ساك اي بور فام فما كارتابل بور فام هذايا افين واصغر محلي سي تري جولي خلينا نحاول صالح عنده خلينا ناخذ صالح Plutôt un affin, mais pour Abd عنده un Mac, je pense que ce modèle-là, il est بخير. هو راهو مش حكيت couleur. Ça c'est une couleur plus ou moins féminine. محليها. خاطر اللي بودري نيود تبدا في النوار ولا تبدا في النوار ولا في المارون ولا في الناتشورال زاد تنجم تولي عملتها في النوار عملناها في النوار. تا دورو صالح محلاه. من داخل زاد مش كيما الاخرين فما هذا كما قال صالح الماك بوك اللابتوب حاجه صغيره بارابور للكورتابل اللونين. يعني فوالا سي تري براتيك. ولا مرة عندها دوسيات ولا اوراق وكل شيء باهي معناها. دونك صالح يشوف. Ça pour la finition d'ailleurs. يعيشك. Pour la finition,
يعني انا ديما نثبت في الميكرو صالح المليح الفيرميتور اكلير صالح في الميكرو يفضل سامحني سهسه دونك فوالا الغرزه منظمه يعني كيما نقولوها اليد العامله اللي معاك يعطيهم الصحه ايكيب كامله هو ما خممش فيها هذا لو كان جاو بنتي صغيره نستعملوا ساك بيبي زاد راهو نجم يكون فيه هكا مكاتب منا فيه هكا سلسله فيها وحدين تنجم تخمم في ساك بيبي ساك بيبي تحط فيه هكا الحوايج وتحط فيه الكوب هكا عندك بروبوزيسيون وسي سوليد معناها دونك هذايا صالح عنده في النيود انا عندي في مارون توب بلوز او موان لو ميم موديل دونك اي محلي حتى هذا محلي هي زاده دونك فما البوشيت من التالي وفما من القدام زاده هذايا سي تري جولي تري فان يعني بور فام ياسر فينو محلي فريمون اما صغيرون بارابور الاخر دونك سا ديبون كل وحده ولا كل واحد يعرف لي دوموند شنو يلزموا شنو الالوان دونك فما في النيوت فما في التوب عندنا في النوار وبيان سور نخدموا اي كولور معناتها روج موتارد تري بيان تعرف يا خوله توا تري امبورطون اللي لا بيرسون ال شوازي سون ساك نتاع الخدمه سولون التاي نتاع الاورديناتور دونك سي تري امبورطون فما اللي عندهم كيما هكا في الاكبر بيان سور عندنا برنامج داكور هو شنو نهبطوا للموديل ومن بعد نشوفوا شنو العباد شنو تزيد تطلب تقول لك محليه اما نحبوا اكبر فهمت نوليو نحن نخموا في حاجه ان اوتر موديل ويبدا في الكبير ويبدا حاجه هكا تري بيان انا شفت لي بري على الباج مش فريمون لو رابور كاليتي بري توب بالحق انيس يعني ما يعطيك الصحه ما قصرتش فريمون لي بري بارابور اللي قاعده نشوف فيه تري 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 ابوردابل كيما قلنا سي اون بياس ان كوير اللي تقعد وباش تشد بالحق حبيت نقول لك يعطيك الصحه نكملوا مع هذا اللي خلي اللي هاك السكادو اللي عند صالح انا سا ان كود كور ريت محليها بوكو خاطر كاري ديجا هزونا شويه في نحن منعنا العقد نتاع السكادو الكبير اللي كنا نهزوه دونك ديما كي يقولوا ان سكادو سي سي با لي برودوي فلاس كيما سيتي خاطر ايسباك ولا ذوكا اليوم صافي تري تينيجر صافي تري هكا سبور tu as besoin parfois باش تمشي تخدم يعني pour une réunion ولا pour un truc اللي تلبس حاجه بليز او موان هكايا تبدا ستيلي وكلاسيك حتى كوستيوم تنجم تلبس هذا يعني سي تنجم تنحي لي بوندولير هذوك تنجم تنحيهم تولي جوست كارتابل سي تري سي ان موديل تري تري بيان اتوديي بيان سور السلسله الوطنيه هذيك عملتها للفاليز اوكي هذيك كي تحلها السلسله الوطنيه تولي تنجم تدخل الفاليز تحط فاليز باش كي فواياج يعني كي تبدا بالفاليزه تبدا تمشي وهذايا تبدا سي ان تري جولي موديل الخياطه اللي بالبيج هكا تشوفيها من بعيد على محليها يعني على عاتيه على النوار واليدين وكل بالمارون هذيك اي اوكي بوشيت خلينا سي ان موديل محلي فريمون قرب هكا شويه صالح ولا هذه هي الكاميرا صالحه هاي ولا اليوم قبل هاي نشوفوا فيه فوالا تك تك محلي بالحق انتم راكم تشوفوا فيه بالكدا نوار واليدين بالمارون اميوزيفو افير دي كولور فما لي توش عملت في بوردو عملنا في بوردو وان شاء الله زاد هذايا باش نعملوا الوان اخرين نشوفوا من داخل زاد كيف فما البارتي نتاع تاع الماك ولا حاجه اللي باش تتشد هكا بسكراتش وكل بالتوال برافو حاجه فينو حاجه فاسيل ابورتي خاطر توا دو نو جور ما عادش تبدل القفه نتاعك بكارتابل كيما هكا انا جو سوي تري ساك انا عندي خزانه كامله نعرف وقفف ودي كارتابل وراو بعد ساعات نشري سي ان امور للبياس في البرودوي مش كلهم نهزهم دونك اكثر وحده عجبتك في ذوما الكل شنو فينالمون لا والله كلها حلوين انت كسر سي بو سي بو حتى هذا انا باش نحكيو على اليوم هذوما ساكوش جست نفصل ونرجعوا مع صالح بركه على مارك نتاعنا مزروق اوتو راديو ترجع لكم في السيزون 3 باخبار جديده في كل ما يهم عالم السيارات كل نهار احد من 9 ل 10 متاع الصباح نجاوبوكم على اسئلتكم كان عندكم مشكله في الميكانيك ولا تحب تشري كهرباء وتحب شكون ينصحك يكفي باش تطلبنا على 71 194 194 وانزل على الرقم 3 وسجل اسئلتك ميلا نوتخ رونديفو كل نهار احد
من 9 ل 10 متاع الصباح مع ميلا بن يوسف على EFM. أحلى راديو، أحلى ضحكة. عنا جارنا مغروم بتربية الكلاب، حاشيكم كل يوم يخرج كلبه ما ساعتين تاع الليل، ما يخليناش نرقدوا. ذا وكلبه شنو مسميه؟ جوجل. هو كلبه كان تشوفه ما يجيش حتى فوق، خايب برشا كلبه، يبدأ جوجل جوجل وكلب حسيله ذا. مره الكلب بتاعه بهيم، هو كلب صدق على الاخر، ياكل كل شيء كلبه. مره كليت ترونترو هديس نتاع مولاه، ولا ينبح هكا الكلب. جاه ميساج. Le Mac du week-end. عسلامتكم من جديد معنا في الماك دي ويكاند. مازلنا معكم حتى شي نص نهار نحكيو على لا مارك ما زاروق. سيت اون مارك اللي كانت تستحقوا دي كارتابل دي ساك باش دونك هذه ماركه اللي تنجم تصلح بيكم. دونك حكينا اللي فما 3 موديل دو كارتابل اللي يتهزوا باليد ولا اللي تلبسوا على الظهر. وخلينا صالح ما عجبته الساكوش. ساكوش اما ساكوش هذايا سي ان موديل انا نعرفه حياتي كامله. سي ان موديل سي موديل كلاسيك. انا يعني بابا وبوك اكزاكتومون كل دار فيها واحد وعزيزي كل دار فيها هكا واحد، كل دار لازم تلقى فيها واحد اسا فاسون زايده، خاطر تحسوا قبل كانوا يطلعوه تطليع باش يحطوا راقهم والباسبور كانوا يسافر ولا فوالا. دونك هذا اللي دوبل دوبل زيب فوالا. وعلى قد ما هو سامبل على قد ما هو خدمته هكا لازم تكون نظيفه وباهيه. اي دونك هكا في دو كومبارتيمون زوز من شيرتين تحط فيه الاوراق الفلوس فوالا. سي تري انا ابخي نقول مازالوا يلبسوا فيهم يعني رجعوا الكلاتش هكا كلاتش باج ولا هكا وذوما رجعوا على مود. دونك صالح اللي عنده سي مارون غامق، انا عندي مارون افتح. شو فما الوان؟ فما غامق فما نوار نوار مات حاول اللي تري بو لو نوار مات. اي نوار موطون هذاك. دونك فما سلسله من دو بوشيت مسلسله من الشيرتين. دونك فوالا هكا منا ومنا، ومن الداخل فما دو كومبارتيمون للاوراق وللفلوس وكل شيء. هذوما حتى في لي كادو دافير يمشيو بالكدا يعملوا بيرسوناليزي. تصور اي ديجا عندي فيهم معناتها دوموند يعني بيرسوناليزي، تتحط حاجه معناتها ديسكريت هكا داكور واسم الشركه ولا واحد ويهديوهم لل سان جولي كادو ويجي كادو محلي. يجي كادو محلي. شو مازال لنا بيتي ساك عجبها عرفت حلوين. تو بيتي ساك صغيرون هكا لا ما يكراش. انا في بالي شنو كنا نلبسوا هذوما ما خرجناهمش خدمناهم وقتها. فهم مازال ما خرجناهم مازال. دونك سان بوتي تو بوتي ساك صالح البر كاري. سي ان كاري هكا سي ان بتي كاري. هذايا كل سواري تنجم تقول تاع كل يوم. هذاك اللي يهز قد تليفون يتوبليج باش ما تهزش قربشك معاك. تليفون مفتاح الدار واوراق وان بليس والجيل والماسك لازمنا. توا الموديل هذايا يتهز على كتف، يتهز اون بوندوليير وينجم يتهز على سانتور زادا كيف نجم نعملوا هكا. فوالا سان بوتي ساك كيما قاعدين نشوفوه هكا صغيرون، يجي قد كف اليد يتحل هكا تخرج فوالا خرجه صغيرونه في ساعه. تخرج خفيفه نظيفه فوالا خرجه خفيفه مش نتاع عرس ماشيه لسهريه ماشيه تخدم ولا ماشيه حتى راهو انا بخي ميدي باش تشرب قهوه مع اصحابك ولا باش تقابل شكون ما تحبش تزرك رزينه تحط الفلوس ولا بور فير دو لا مارش زاده تنجم باش تمشي. خاطر ديما عندنا مشكله التليفون كي نعملوا المارش ولا حاجه. التليفون والمفتاح اكثر حاجه واحد يخمم فيها. والجيل والماسك والجيل والماسك توا ولينا. دونك فوالا جيل صغيرون وماسك. اش عندك دي موديل اخرين تخمم فيهم انيس ماذا بيك تخرج؟ عندنا لي كابا في شو سامحني دي كابا دي كابا بيانتو باش يخرجوا ديجا حاضرين. تري بيان. فما دوطخ موديل زاد في لي كارتابل بور اوم ياسر حلوين. كيفاه عطينا هكا فكره. لا الكابا تنجم تقول ساك دو فواياج ولا ساك تاع سبور. خاطر نعطيك حاجه راهو نحن ابار لي بتيت فاليز كونت اون بار اون فواياج تمشي ان فواياج دافير ولا فواياج مزروب تاع ويكاند الرجال
نساء ما نعرفش بتخ تحبوا فليجه او توما. قولي تنقل. اما لي ساك دو فواياج لي كابا لي كيب هذوكا ils sont très pratiques يعني تحط فيه انت سبيدري اون تونو وانا جي بوزون دو حاجه تتكركر هذيك فوالا المشكله. خمونا في حاجه تتكركر زاد علاش هو اللي كابا توا يوليو يتعاملوا بالميكانيزم الميكانيزم خدمتك ومن بعد يتحل. لا غالب احنا ولينا بخالي مش بخالي بخالي حتى بالعربيه الفصحى سافي دير لي بخالي تولي يعني حتى بالفلوس مش بخيل يعني بدل لغتنا احنا الدير شكوا. دونك شنو اخر موديلات فما دي موديل جايين؟ كيما قلت لك فما بور فما حاجه تحفونه ياسر. فدي كارتابل بوغ كيفاش ستيلو؟ حاجه كلاسيك قديمه. لي كارتابل القدم. لي كارتابل القدم تلقى فيه دو بوكل. داكور اللي على جنب. ولا اما هما يبداو اكسسوار بعديك يتحل. تري بيان. حاجه باهيه. معناتها نتصور مع الكوير اللي عندنا يجي حاجه حلوه ياسر. تري بيان. ونسي نسي كيفاه تو؟ هاو عندكم تبارك الله اذا شنو لا مش برشا جست هذيك اسمع هذا ساكوش للرجال نسينا هذه هذيك ساكا بوندولير راه تنجم تلبس مراه ساك هذا نتاع اللي حطوا هو بوميتراج كارتابل لو كارتابل تهزوا مراه معناها اللي نحب يزيد يدلع اكثر انا فوالا هذاك اش حبيت اون كوير حبيت اكثر دي ساك اي وخاطر كي نعملوا برنامج نعملوا على قاعده داكور دونك قاعد تدرس في لي ساك امان اكزاكتومون نحضروا في لي موديل وان شاء الله بيانتو باش نعملوا لونسون. هي هذه دابري سكو جافي سي اون كوليكسيون. نحسها سي اون كوليكسيون جون كادر. اي اكزاكتومون كوليكسيون جون كادر يعني تخدم. وهذايا هذيك ساكا بوندولير هذيك زاد خرجت بالكدا سي ان موديل فينتاج هذا وصفه لنا انيس. هذا مخدوم بالفاشيت حاجه تحفونه فهمتني ساكا بوندولير ما يهزش برشا حاجات فهمت يهز شويه اوراق ايباد صغير ظريف تابلت اكزاكتومون الطب ما ياخذوا فيه برشا تاع بلوك نوت ستيلو فوالا ديما حاجه مصغره بارابور اللي مستنسس فيه كله. اللي ما يحبش حاجه كبيره نعملوا يلقى معناتها راحته فهمت شنو؟ ما احلى قد صغيرون مش برشا نتاع اللي ما يحبش حاجه مثلا كرتابه كبيره يقعد يهز فيها والكل يلقى هكا عندنا حاجه سي تري جولي ما احلى هذا سي ان تري جولي موديل زاد ما احلى. دونك فوالا maintenant on a fait le tour حكينا في كل شيء. اي لي شوسور وينهم؟ لي شوسور مازال برنامج باش تو خاطر زاد كي باش نعمل لي شوسور عندنا مشكله كبيره عندنا مشكله كبيره في لي شوسور دونك ماذا بينا قد ما نشجعوا المنتوج التونسي في الصبابط قد ما باهي ان شاء الله خاطر عندنا الكوير عندنا لا تكنيسيتي موجوده كل شيء متوفر هو عاد منه عند السيد الوالد. انا ديجا عندي ديبلوم في التكوين مهني في الصباط. برافو ما قلتليش هذايا وقتاش عملته وقت اللي خممت مشيت عديت اون 2016 اي بور لافوا باش تاخذ بطاقه حيره في هكا ولا قال لك لا معناتها بيسكو انا عامل ماستر وكل معناتها قال لك لا ماستر وبطاقه حرفيه هو هكاك الالوان عديت خذيت الدبلوم يعطيك الصحه دونك صباط ان شاء الله فما برنامج يلزم التونسي يحب صبابط ويحب المنتوج التونسي سيرتو في صبابط لو محلاها كي حد معناها ياخذ صنعة بوه ويطورها هو خاطر ما عادش كنشوف فيه هو صغير في العمر مش كبير شاب دونك محلاه كيفاش في عمره دونك قاعد يخدم ماهوش مبنك هكا في قهوه يقول ما فماش خدمه قرا جرب برشا حاجات ومن بعد رجع وحده تكوين مهني كمان معناها بعد تصور قرا وعمل ماستر وقالوا له لي لازمك تكوين مشى عملوا دونك مصاب اللي جوستومون يسمعوه الشباب ويخموا هكا يفانسيو اكثر. الشباب اللي بلوز او موان يسون هكا مش ديبريمي مي نقول ديزيسبيري خاطر برشا شباب عندهم ديزيسبيري اور كو راهو تنجم تعمل برشا حاجات ديزيسبيري وساعات يبدا ما عندهمش دي موديل علاش انا نحب يعني كيف اترافير لاتوليي ديما عندنا دي بروفيل ديفيرون اللي يقول لك خدمت وجربت وقريت دونك هاو بوفي فوز انسبيري من عباد كيما هكا كيما انيس قرا على روحه خدم من بعد دار عمل فوق كيما قلت تكوين مهني ومن بعد اختار انه ياخذ خدمه الوالد وتوا فرحان بدي انت في الاول قلت ما حبكش تاخذ ثنيته توا لا توا صافا تهنى عليك ما عادش لازمك خدمه قاره مسمار في حيط ما عادش ديسكور تبدل توا الى في لي برودوي شاف الامباكت نتاع خاطر هو راهو سي ان ايشيك سي ان ايشيك يعني يقول لك انا هو قرا وصل عمل دي زيتود سوبيريور ومن فاك الفاك و دو بريفيرونس يطور في حياته بون هذايا عمل الانفير دونك طور قرا
ورجع هي القرايه المهمه اللي خاطر القرايه اللي حلت له الافاق، القرايه اللي خليته جوستومون يشوف اللي فما المواد فما دي موديل الى اخره. يعطيك الصحه. برافو انيس، ميرسي بوكو. دونك كنا نحكيو على لا مارك مازاروق. يعيشك، تلقاو لي زانفورماسيون الكل على الباج. دونك انا قبل ما نقول لكم بسلامه نفكركم ممكنكم مغرومين بالكوره وتحبوا تتذكروا دي مومون فور وتسمعوا برشا اخبار جديده. ما تفلتوش الموعد اليوم. اللاعب الدولي السابق والمدرب الحالي في امريكا راضي جعايدي باش يكون ضيف امين جلانزا في سبور ماكس من ماضي 3 ل5 متاع العشيه. توا نخليكم مع ستار تايم مع اميمه العياري. نقول لكم شيء طيب الناس الكل ونتقابلوا غدوه. توا موعدكم مع الاخبار والنشره.